في قانون اسمه قانون النجاح. قانون النجاح بيقول لك النجاح قد يؤدي الى نجاح اخر، صح ولا لا؟ مظبوط. والنجاح قد يؤدي الى الفشل، هذا ممكن يتغير، مظبوط ولا لا؟ يتغير او يظهر او الاحداث تتغير، ولكن الفشل ضروري للنجاح المتزن. فلو وجود الفشل ليه مكان للنجاح قيمه، لو وجود الفشل ليه مكان للنجاح قيمه. ربنا سبحانه وتعالى قال لك ان مع العسر يسر، فلو وجود العسر ليه مكان لليسر معنى، ولو وجود عكس المعنى ليه مكان للمعنى معنى، فلو وجود الفشل ليه مكان للنجاح معنى. فبالنسبه لي الفشل لازم عشان اكون افضل في حياتي، وتمشي في الدنيا تبص وراك تقول تعرف يا انا تعبت وانا استحقها. فلو كنتش وقعت كذا مره يبقى الواحد لما ينجح مش هيلاقي طعم للنجاح. وياما تكون سمعت عن ناس نجحوا وصل لمراحل كبيره جدا في حياته، ما تسمع انه تعيس او مكتئب او انتحر. الله، طب ليه؟ لانه ما دقش.